منتخب كبير ومعروف، غير ان شاء الله جايك تاهلوا نحن مولي نعطوا روسنا ان شاء الله. منتخب عنده فرجيات، لكن نحن جايين نلعبوا لعب جماعي قد نتاهلوا ان شاء الله، ربي يكون معنا ان شاء الله. هو يحب يتاهل طبيعي، نحن نحب نتاهلوا، هذا اتكلم معك يكون اقوى ان شاء الله، اقوى تشكيله ان شاء الله لكن يتاهلوا بها. وطبيعي يحترم مدرب جمال بالماضي طبيعي، ويحترم المنتخب الجزائري، لكن جايين نتاهلوا ان شاء الله وربي يكون معنا ان شاء الله.